نحن نريد وجدة، نطالب بوجدة الجزائري، وجدة أرض جزائري، ولاية جزائرية لازم ترجع يا خويا. ماناش مستعرفين بالحدود تاع فرنسا، ماناش معترفين بحدود فرنسا. نحن لا نعترف بالحدود الموروثة عن الاستعمار. أعطونا وجدة يرحم والديكم. حتى عندهم لقب بونيف، أقسم لكم بالله العظيم ثلاثا والله وأنا مسؤول عن كلامي. عائلة بونيف عائلة كبيرة جدا في وجدة، عائلة بونيف عائلة كبيرة جدا في وجدة، وراه عندهم فنانة مشهورة تغني الأندلسي يسموها نورة بونيف. يا أخويا بنت عمي، يا سيدي رجعونا بنت عمي، لا إله إلا الله محمد رسول الله، رجعونا بنت عمي، رجعونا وجدة. هاو ديتونا انتم، ديتونا خلاص سلفناها لكم شرق واد ملويه، خلاتكم فرنسا، خلاتكم لعبتوا فيها شويه، رجعونا الارض تاعنا سيدي. انتم ورثتوا الارض عن الاستعمار والله. هذه هي، روحوا رجعوا للتاريخ. اللي راه مكذبني ولا يكذا منا ولا يتوسوس يروح لجوجل تك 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 يكتب الخارطة تاع الجزائر قبل 1830، هوب تلقى وجده وملويه ولا تلقاهم جزائرية. وانا مالي، كما قال الاخر، انا مالي، انتم اللي كنتوا تهضروا حنا.